السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا احنا بقالنا شهرين بنتكلم في ماتش القمة، يعني مفيش حاجة بنتكلم فيها غير ماتش القمة، ما بنتكلمش في تحاليل ولا حاجة. اسمع بقى كلام طه عزت نائب رئيس الرابطة، اللي هو ايه، هما الاتنين هو واحمد دياب. اسمع بقى اللي لخص الكرة المصرية في ال 15 دقيقة دول. اسمع بيقول ايه. هي المداخلة الأهم في تاريخ الإعلام الرياضي الحديث في آخر شهر، تقدر تقول بعد اندلاع أزمة الأهلي والانسحاب والقصة واللوائح على الإطلاق، ولأول مرة في أول ظهور له لتبيان الحقائق للجميع. أنا معايا على التليفون الأستاذ طه عزت، مدير إدارة المسابقات برابطة الأندية. أستاذ طه، أهلا وسهلا بك، تحياتي، مساء الفل. مساء الفل يا استاذ ابراهيم، وبمسي على كل الكباتن الموجودين عند حضرتك. أهلا وسهلا بك، وبشكرك إنك بتخصنا بهذه المداخلة المهمة جدا جدا لبيان الحقيقة لكل جمهور كرة القدم المصرية. وخليني أسألك في البداية السؤال اللي كل مصر بتسأله: لماذا تغيرت العقوبة من 3 نقاط أو من 6 نقاط إلى 3 نقاط؟ ما هو السبب اللي خلى الرابطة تغير من 3 نقاط، من 6 نقاط ل3 نقاط؟ لا، خليني بعدين حضرتك بس يا استاذ ابراهيم يعني اشرح الموضوع بس من الاول، خد وقت. عشان الموضوع كان فيه جدل كتير، وانا بصراحه احتراما للجنه التظلمات لان انا كنت مستدعي قصادها، فما كنتش قادر حتى اطلع اتكلم. اتفضل. ولكن لما نتكلم على اللائحه، لا اللائحه كلها اتغيرت، مش الماده 17 اللي اتغيرت. اللائحه كامله اتغيرت، العقوبات كامله اتغيرت، واعتقد ان ده اللي كان كل الاعلام بيطالب بيه السنه اللي فاتت في لائحه العقوبات. صحيح. اذا حضرتك تؤكد وتقر بانه لائحه هذا العام هي لائحه جديده بالكامل في نصوصها وفي عقوباتها عن الاعوام الماضيه. صحيح. دي طبقت من هذا صحيح. الموسم، صح كده؟ اسمع اللي جاي. صحيح، واللائحه ديت متوافقه، عشان بس يبقى الموضوع كلام واضح، متوافقه مع لوائح الانضباط الاتحاد الدولي، متوافقه متماثله مع مواد كتيره منها في لائحه الدوري الاماراتي. على سبيل المثال بس عشان برضه الموضوع اللي كان كوميدي الفتره اللي فاتت، ان في مواد كوبي بيست من الامارات. حضرتك انا كنت شغال 15 سنه في الامارات، حضرتك انا اللي عامل اللائحه اللي في الامارات، فانا مش فاهم ايه المشكله في دوت. يعني متوافقه مع مواد كتيره في لائحه الاتحاد السعودي، متوافقه مع لوائح كتيره جدا في الاتحادات الاوروبيه. فعشان بس نفصل الموضوع دوت علشان ويبقى واضح للجميع. اذا حضرتك تؤكد، ده التصريح الثاني، حضرتك تؤكد ان من قام باعداد وتجهيز وخروج هذه اللائحه الى النور هو حضرتك، مظبوط كده؟ ليس فرد اخر، ليس شخص اخر. لا طبيعي، وباعتماد مجلس الاداره طبيعي، ما ده طبيعي يا استاذ ابراهيم. عظيم. هو حضرتك بس انا يعني هو المفروض مين اللي بيعمل اللائحه؟ اللائحه البروسيجر الطبيعي بتاعها ان اداره المسابقات بتشتغل على الدرافت الاولي، وبعد كده بتعتمده من مجلس الاداره، بعد كده بيعتمد من الانديه. ده البروسيس الطبيعي في اي حته في العالم. واللي بيقول ان اللوائح ما بتتغيرش، لا، اللوائح بتتغير في كل حته في العالم. طيب حضرتك بتقول انه هذه اللائحه في كل فتره، حضرتك بتقول ان هذه اللائحه متوافقه والاتحاد الدولي، مظبوط كده يا فندم؟ صحيح يا فندم. طيب صحيح. لماذا لجنه التظلمات قالت ما قالته في هذه اللائحه، بما فيها ان غلت يديها في كل الامور ودعت في توصيات كتيره جدا جدا لتغيير عدد كبير من بنودها ورأيتها غير متوافقه؟ طيب انا بس عشان يبقى الموضوع مختصر يا ابراهيم. اتفضل. لجنه التظلمات حضرتك ممكن تتصل على لجنه التظلمات وتسالهم. انا الهم الاساسي ان اشرح جزء الخاص بموضوع الانسحاب ماشي في اللائحه الجديده، عشان بس يبقى الموضوع واضح. لو حضرتك تقدر تجيب اللائحه على الشاشه. على الشاشه يا فندم حالا اهو. انا هبقى هسال السؤال اللي بيساله كل مصر: ما هو تعريف الانسحاب وفقا للائحه الحاليه؟ انا عايز اعرف من حضرتك دلوقتي واحنا موجودين قدامنا. اتفضل. الموضوع واضح للجميع. اتفضل. اول حاجه الماده 17 عندنا. ايوه. احنا فرقنا حالات الانسحاب، سواء الانسحاب قبل البطوله
وخلال البطوله. قبل البطوله دي مواد ثانيه في اللائحه وموجوده في اللائحه، اللي عايز يطلع عليها اللائحه موجوده على الموقع الرسمي للرابطه. الماده 17 الخاصه بالانسحاب في المباريات، عندنا 3 بنود في الماده 17. احنا بنتكلم على الماده بتتكلم على توقيت بدايه المباراه، حالات الانسحاب من المباريات، ايوه، فعاليات يوم المباراه. عظيم. حضرتك الماده 17 ديت عباره عن 20 بند. ايوه، لو حضرتك تقرا اول 3 بنود ايوه، هتلاقيهم بيتكلموا على توقيت بدايه المباراه. مظبوط. لو حضرتك اللي هو 1 17 و2 17 و3 17 على 1 و17 على 2 و17 على 3 كلها بتتكلم على توقيت بدايه المباراه. توقيت بدايه المباراه. عظيم. تمام. عظيم. بعد كده من اول 17 على 4 لغايه 17 على 8 بتتكلم على حالات الانسحاب، عشان بس احنا وصفناها بكلمه حاله، وهشرح كلمه منسحب اللي موجوده في الماده 19 على 7 دي. بعد كده من اول 17 على 9 لغايه 17 على 20 بتتكلم على الامور الخاصه بفعاليات يوم المباراه. ماشي. فده التصنيف بتاع الماده. طب انا برضو عندي سؤال هنا بس من على طرف المعلقه ارجوك، ليه خليتها كلها سداح مداح مع بعضها؟ يعني كانت اللائحه اللي فاتت كانت متفصله، يعني اهو تعريف الانسحاب اهو واربع 5 اشكال لتعريف الانسحاب، فما حدش يتوه، يعني ما حدش يجي يجتهد فيغلط. ليه هنا خليتها توقيت بدايه المباراه مع حالات الانسحاب مع فعاليات يوم المباراه، ولم تحددها، تركتها كلها كبنود من 1 على 17 لحد 20 على 17؟ ليه عملنا كده؟ ده سؤال بس. حلو. انا اقول لحضرتك ليه؟ لان هي في الاساس احنا بنتكلم على المباراه. المباراه بيكون فيها ايه؟ توقيت بدايتها، الجدوله بتاعتها، الفعاليات اللي فيها، والحالات الانسحاب اللي بتحصل فيها. تمام؟ حالات الانسحاب الاخرى اللي هي قبل بدايه الموسم ديت متوثقه لوحدها في حالات في بند تاني. فهي دي كلها بتتكلم على المباراه من بدايتها، من اول ما تحط لها جدول، من اول ما تحط لها التوقيت بتاعها، من اول الحالات اللي ممكن تحصل سواء انسحاب او من حتى الحالات اللي فيها في الفعاليات، في المسؤول الاعلامي، الامور اللي بتخص. طيب خليني ارجع تاني، الانسحاب هنا بالنسبه لك تفسيره ايه؟ بالنسبه للائحه تفسيره ايه؟ ابص عليه في انهي حته؟ حضرتك لما تيجي حضرتك هنبتدي بالماده 17 على 4. ماشي. احنا بنتكلم على اول حاله في حالات الانسحاب اللي هي فريق ما جاش او فريق اتاخر 15 دقيقه. ماشي. اوكي. طيب بعد كده 17 على 5 حضرتك بتتكلم على الحاله ان الفريق جه ومفيش البطايق بتاعته او الهويات. مظبوط. ممكن مظبوط. عبد الحفيظ يقدر حتى يعرف الموضوع دوت في البطولات الدوليه، ان في حاجه اسمها الاكريديشن او 6 على 17 او 6 على 17 جه الفريق وما كملش العدد القانوني بتاعه. بالظبط. ماشي. طيب حالة الاهلي فين هنا؟ حالة الاهلي فين هنا؟ 17 على 4 طبعا. هي حالة الاهلي اذا طبعا 17 على 4 هي واضحة اهي. يبقى انت حاجة دلوقتي بتقول لي ان حالة الاهلي هي ثانية واحدة، ده عنوان مهم جدا بالنسبة للكرة الارضية كلها عشان الناس تفهم. يعني 4 على 17 هي حالة الاهلي في هذا المشهد. بالنسبة لك هو الاهلي ما جاش، فهنا يتم اعتبار الفريق الاخر فائزا بنتيجة 3-0، وبالتالي يبقى خصم 3 نقاط. صح كده؟ انا فهمت صح؟ نكمل بس عشان اشرح لك الجزء ده، لان دوت مرتبط باللي بعده. ايوه، يعتبر مهزوم بنتيجه 3-0. صح كده؟ مفيش خصم 3 نقاط، يعتبر مهزوما. ده البند الرئيسي. تمام. بعد كده عندنا 17 على 7. ليه قلنا يعتبر الفريق منسحبا؟ لان ده فريق وصل الملعب ولعب المباراه، وبعد ما لعب المباراه انسحب او احتج، علشان انت بتزود التاكيد. يا فندم وصلت خلاص، وصلت. اذا حضرتك بتعتبر الفريق منسحب، اذا وفقا للائحتك انت بتعتبر الفريق منسحب اذا راح المباراه واعترض وسابها ومشي. لكن في الحاله اللي احنا بنتكلم لا يا استاذ ابراهيم، لا يا استاذ ابراهيم، الاربع حالات هي حالات انسحاب. الايه؟ ولكن هو باي ديفولت الاربع حالات من 17 على 4 17 على 7 هي حالات انسحاب. ماشي. طب باي ديفولت ان فريق ما جاش. ايه البند الاقوى يا استاذ ابراهيم؟ ان فريق ما جاش ولا فريق جه وطلع من الملعب. تمام. تيجي بعد كده بقى 17 على 8 ده توصيف حالات العقوبه في حالات الانسحاب، اللي هي بتتكلم على ايه؟ اذا اعتبر الفريق منسحبا ما بتقعدش على الماده 17 على 7. وانا اسف يعني
دي بالنسبه لي واضحه وصريحه ولغويا صريحه ومتراجعه قانونيا على فكره الكلام دوت لما كنت في الامارات. تمام. فالموضوع ما فيهوش اي مشكله يعني. تمام. ولكن حتى على فكره انا عايز اقول لحضرتك على حاجه. لو حضرتك قريت الحيثيات بتاعه لا معلش عشان ما تهربش مني، فانا عايز اسئله الجمهور هتبقى مهمه، ان مداخلتك مهمه والوقت برضه عايزه يجري. اذا حضرتك بتقول انه الحد ديت اللي هي 4 على 17 و5 على 14 و6 على 17 و7 على 17 هي دي حالات الانسحاب، ما يطبق فيها على النادي الاهلي هي 4 17، وهنا انت بتقول انه الاهلي يعتبر مهزوما. العقوبه الخاصه في حالات الانسحاب هي الماده 17 على 8. طيب انت دلوقتي اعتبرت الاهلي ايه وفقا للماده 4 17؟ اعتبرته ايه؟ مهزوم. العقوبه موجوده في 17 على 8 ابراهيم. ايه هي بقى العقوبه؟ انا عايز اسمع حضرتك. الفريق منسحب، خصم اتغلب بالمباراه، خصم 3 نقاط اضافيه، والغرامات الماليه الناتجه عن العقود، فكلها كل البند دوت. طب 8 على 17، اذا انت حضرتك بتقول لي دلوقتي اهو تفسير لاول مره بنسمعه انه 4 على 17 دي حاله انسحاب، وفي 8 على 17 حضرتك بتقول لي العقوبه بقى بتاعته هنا اللي انسحب في 4 17 ده عقوبته ايه؟ ان هو يعتبر مهزوما بنتيجه 3-0 بالاضافه لخصم 3 نقاط، صح كده؟ بالظبط يا فندم. طيب ولو كانت العقوبه 17 على 7 كان برضه هتبقى العقوبه بتاعتها 17 على 8. واحده بقى كده 17 على 8 كده يا استاذ طه، كده عظيم قوي. كده حضرتك بتقول لي انه العقوبه بتاعت النادي الاهلي وفقا للائحتك خصم 3 نقاط ويعتبر الفريق مهزوما، صح كده؟ ده وفقا للائحه بتاعت حضرتك. وده القرار اللي طلع. وده القرار اللي طلع بيوم 15/3. السؤال بقى القرار ده اتغير ليه؟ ما هو ده مصر كلها بتسال عليه. لا ثانيه واحده بس. في قرار تاني من مجلس اداره الرابطه اللي هو ليله العيد، اللي هو انا قدامي اهو مباراه الزمالك والاهلي، اعتماد نتيجه ده بتاع 15/3، اعتماد نتيجه المباراه باعتبار نادي الزمالك فائزا بنتيجه 3-0 وذلك وفقا للماده 4 على 17 من اللائحه. خصم 3 نقاط من النادي الاهلي بخلاف النقاط الخاصه بالمباراه اللي اعتبر فيها مهزوما مع تحمل النادي الاهلي جميع الخسائر الناتجه. يبقى انت كده حضرتك بتقول لي صح كده 6 نقط، صح كده؟ بعد كده اللي حصل كان في شكوى من النادي الاهلي. ايوه. وعلى اساسها نظرها مجلس الاداره باللائحه بتاعت الضوء اللي موجوده في اللائحه. واعتبر اللي حصل دوت كظرف طارئ. وعلى اساسه خفض العقوبه الخاصه بالخصم الاضافي. مين بقى اللي اعتبرها بقى ان ده ظرف طارئ؟ مين اللي اعتبرها ظرف طارئ؟ وايه توصيف الظرف الطارئ؟ هو ده. لا مجلس اداره الرابطه. ايه توصيف الظرف الطارئ؟ والله ايه التوصيف بتاعه؟ انا بتكلم يا استاذ ابراهيم في الجزء الخاص بالجدل اللي خاص. لا تمام. لا ما هو انا هسال كل اسئله الجمهور، هي فرصه مش هتتكرر مرتين في العمر ان الواحد يبقى عنده مسؤول يساله اسئله مهمه. انت دلوقتي حضرتك بتقول انا واحد. لا معلش، انا اؤمن بالاختصاصات يا استاذ ابراهيم. ايوه ماشي، ده عظيم طول بالك عليا يا استاذ طه، ده مداخله مهمه جدا. انت حضرتك دلوقتي بتقول لي انه وفقا اللي موجود ده احنا بنتكلم في خصم 6 نقاط واضحه وصريحه. سالت حضرتك ليه تم التعديل ل3 نقاط، قلت لي انه النادي الاهلي قدم زي شكوى فمجلس اداره الرابطه قرر انه 3 نقاط استنادا الى الظرف الطارئ. ما هو توصيف الظرف الطارئ؟ انا ممكن اجيب لحضرتك التوصيف لو مش عندك اجيبه لك. اجيب توصيف الظرف الطارئ، تعريف الظرف الطارئ او الكوارث او الحاجات زلازل براكين كذا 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 كذا. لا يا فندم لا في فرق ما بين الحالات الطارئه والقوى القاهره. طب اهو المسائل غير المنصوص عليها. خليك معايا يا استاذ طه. المسائل غير المنصوص عليها والقوى القاهره والاحداث الطارئه. 1 على 63 بيقول يحق المجلس الاداره اتخاذ القرارات اللازمه بشان المسائل غير المنصوص عليها في هذه اللائحه، وتعتبر مثل هذه القرارات نهائيه وبتة ولا يجوز الاعتراض عليها واستئنافها امام القضاء. ماشي كده؟ دي اللي هي التحصيل. 2 على 63 بتقول ايه؟ يحق المجلس الاداره اتخاذ القرارات اللازمه في حاله القوى القاهره او الظروف الطارئه وتعتبر مثل هذه القرارات نهائيه بتة. 3 على 63 لمجلس اداره الرابطه واداره المسابقات حق تفسير مواد اللائحه ولا يجوز الاعتراض عليها امام الاستئناف كذا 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 كذا. طيب هاتوا لي يا جماعه توصيف الحالات القوى القاهره والظروف الطارئه دي موجوده في اللائحه عشان برضو يبقى هاتوا لي التوصيف، لان التوصيف بتاع القوى القاهره
والظروف الطارئه مش حضرتك اللي حاططها برضه يا استاذ طه؟ صحيح. طيب توصيفها ايه؟ توصيف الظرف الطارئ لحد ما الشباب ما يجهزوها لي بس. توصيف الظرف الطارئ في الحاله دي او الاحداث الطارئه هي في حاجه اقتنع بيها مجلس الاداره. ايه هي؟ ان دوت ان كان في ضمن الشكوى ان احنا موضوع الدوري الاستثنائي، موضوع ان احنا الجدول لما نزل بعد 5 ايام من المرحله الاولى ان احنا كان في طلب باستخدام حكام اجانب من الرابطه، ان كان دي حيثيات يا استاذ طه، دي حيثيات انما مش توصيف للظرف الطارئ، دي حيثيات انما مش توصيف. يا شباب هاتوا لنا التوصيف من فضلكم. لا يعني اي شيء يا ابراهيم الكلام ده. لا يعني اي شيء. لا طيب خليني اسالك سؤال تاني مهم جدا بالنسبه لي. هل كل الانديه لحد ما يجهزوا لي بس، هل كل الانديه وافقت على هذه اللائحه ومضت ووقعت عليها ولا لا؟ طبعا من يوم القرعه يوم 19 اكتوبر. من يوم القرعه لحد الوقت الراهن. طيب اللي انا هفهمه من حضرتك لحد ما تجهز لي بس التوصيف بتاع الظرف الطارئ، انه قرار عدم خصم 3 نقاط من النادي الاهلي في نهايه الموسم استند وفقا لرؤيه مجلس اداره الرابطه وليس رؤيه لجنه المسابقات. انا كده فاهم صح؟ صحيح. اختصاصات مجلس اداره الرابطه. مجلس اداره الرابطه من حقه ان هو ياخد القرار ده، فهو شاف انه من حقه ان الخصم يبقى 3 نقاط فقط، انه يبقى بس عقوبه الاهلي باعتباره مهزوم في المباراه. مظبوط كده؟ صحيح. طيب انا عايز وتحمل الغرامات الماليه وفقا للماده 17/8 على فكره. طب ازاي بقى؟ ما هو حاجه من الاثنين، يا اما انا شايله الماده كلها 8/17 دي كلها تبقى ايوه 8/17 لكن ما شايلوش نصها. لا تاني ده انا لما كنتش موجود في الاجتماع بتاع مجلس الاداره. اكيد عندهم قناعاتهم، اكيد هم شافوا حتى الشكوى اللي كانت جايه من النادي الاهلي انا ما اطلعتش عليها، فاكيد فيها حاجه ادت ان هم ياخدوا القرار دوت، وانا متاكد ان هم كانوا واخدين بالنسبه لهم القرار صحيح. طيب عايز تقول ان انت مش مسؤول عن القرار الثاني، القرار الثاني ده مش بتاعك، ده بتاع مجلس اداره الرابطه، عايز تقول كده صح كده؟ مش بتاع لجنه المسابقات. هي ما بتتقالش، هي طبعا مره واحده هو حتى يعني في البيان اللي طلع يوم 30 ان قرار مجلس اداره الرابطه. انا مش عارف الموضوع ليه صعب يعني. قرار يعني الموضوع كان واضح حتى على السوشيال ميديا كلها كان موجود في الموقع ده. كابتن سيد عايز تسال استاذ طه؟ لا انا مش عايز اساله، انا عايز اقرا اللي هو لخص الكره المصريه في ال 15 دقيقه دول. هم دول الكره المصريه، هي بتدار كده ماتش القمه من غير اجتماع رابطه الانديه ولا لا، هو كده. شفتوا الكره في مصر، شفتوا اللي احنا بنتكلم فيه بقالنا شهرين، هو ايه؟ ان اللوائح ما بتطبقش، انها بتمشي مجاملات وبتمشي كوسه. شكرا والسلام عليكم.